السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours جديد. نشكر كامل المتابعين الاوفياء يا toujours معنا متابعين، وكما يقولك ما يسمحوش فينا، وحنا باذن الله تعالى والله صدقوني ما راح نسمحوا فيكم، رانا toujours واقفين معاكم بكل كبيرة وكل صغيره. بعد ما كنا جيناكم بتخفيضات في salon coquillage، تخفيضات في table salle à manger، هذه الايامات راح يكونوا تخفيضات في غرف النوم. بعد ما كثر علينا الطالب، خاوتي خواتاتي وجدوا روحتكم، بدات الحفله. حب يقول كي نقولوا بدات الحفله، حب يقول بدا العرس من محلكم محل اثاث ثقه. نشكر كامل اللي راهم toujours طايحين علينا بال partage و toujours طايحين علينا بال j'aime. بارك الله فيكم، بارطاجيوني هذا الفيديو خليه يزيد يمشي كامل تراب هذا الوطن. نشكر كامل المتابعين الاوفياء من خارج هذا الوطن الثاني، من اوروبا، من البلدان الشقيقه، مغرب، تونس، كامل البلدان اللي راهم يتبعوا فينا. مرحبا بكم في محلكم محل اثاث ثقه. بعد ما كنتوا تحوسوا على les chambres في تخفيضات، اليوم la chambre Bella عطينهم لمحه. بعد ما شفتوا la chambre Bella اللي السعر تاعها كان 16 مليون 800، شوفوا التخفيض خاوتي 14 800 وتوصيل لجميع الولايات. بعد ما كنا كثرت علينا الطلبيه تاع التخفيضات، ما كما يقول لك فضلنا باش نكونوا في المستوى، وان شاء الله نكونوا حسن ظن كامل المتابعين الاوفياء. نبداوكم على غير العاده، نبداوكم ب la coiffeuse تاع la chambre Bella اللي مخدومة كامل en bois rouge، حاجة ما شاء الله. ثلاث قاعدات زجاجيه لهنايا، عندكم motif يجي من الفوق، زجاج كيما راكم تشوفوا كامل بلا ciseaux. للتذكير هذو الزوج يشعلوا بال LED، يشعلوا في ال jaune، حاجة شابه. عندنا هنايا deux tiroirs de maquillage كيما راكم تشوفوا. عندنا هنايا ثاني bien sûr deux portes تخبوا فيهم الصوالح تاعكم، وعاليه على الارض style bureau كيما راكم تشوفوا. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه 160 على 190، anti-tache في الباولو. هاو ال motif كيف يشعل، هاو ال motif كيف يشعل في محلكم toujours الجودة وكما يقول لك والسعر مدروسين. حب يقول حاجة اللي تديها كما يقولوا بثقة تامة. كما قلنا لكم le lit تاعها فيه 160 على 190، capitonné كامل ساير داير بال capitonnage bien sûr، عالية على الارض ثاني عند شماخيتو منمنيها. وعندكم ثاني هنايا table de nuit فيها miroir كيما راكم تشوفوا، تشعل بال LED لهنايا، قاعدة زجاجيه من الفوق، وهاي la finition، هاي la finition، شو la finition تاع la chambre Bella رايه ترك، حاجة ما شاء الله. نروحوا la garde-robe اللي خرجت تحفة. هادو الزوج نبدا لكم هنايا، هادو الزوج يشعلوا بال LED، هنا تاع الوسط تشعل ثاني بال LED، 3 portes فيها 2 متر 40 على 2 متر 10، حاب يقولوا العلو تاعها 2 متر و10 والطول تاعها 2 متر 40. نبدا لكم côté droite، واحدة زوج ثلاثة أربعة والخامسة من تحت. شو la finition خويا، سولي شو la finition. La finition شغل importation خاوتي، شغل importation. La finition كيما يقول لك انا نقول لكم مدروسة الجودة تاعها والسعر تاعها. نروحوا لل milieu تاعها، ال milieu تاعها كيما راكم تشوفوا ثاني un dressing وين تعلق المراقش تاعها. La garde-robe تاعها حاب يقول شوية واسعة في الوسط، شابه. طاجيره هنا وين تخبوا صوالحكم، بيبان تاعها كاع fini كيما راكم تشوفوا ال design. 3 spots ثاني toujours من الفوقه يشعلوا بال LED. عندنا côté gauche كمثله وكذلك، هاي la finition حاجة ما شاء الله. صور اللي تشوف le côté تاعها على برا كامل bien fini. السعر تاعها كيما قلنا لكم للتذكير 14 مليون و800، بعد ما كانت 16 مليون 800. راه تخفيض مغري وتوصيل مجاني الجميع الولايات. ما عليكم غير اتصلوا بنا على الارقام، راه اللي راهم toujours متواجدين في الرابط ولا في الشاشة. كثرونا من ال partage، كثرونا من ال j'aime. بارك الله فيكم كامل المتابعين الاوفياء، toujours رانا في الخدمه. ما عليكم انتوما غير كيما يقولوا اتصلوا بينا، نوصلوا لكم الامانة gratuit، نمونطيوها لكم gratuit. حاب يقول باطل وخلص دارك بسعر جديد بعد ما كان كنا قلنا لكم 16800 راهو ب 14800. بارك الله فيكم خوتي، اخر الكلام، سلام.